is a very famous vlogger, YouTuber in Morocco. He's, I would say he was... عطوني بلات عاوتاني هادشي ديال لي زيتيديون انا ديال واعره تعجبكم هادي وليدات. تخيل معايا كاين حتى البولينغ هنايا في اليونيفرسيتي. ونتمناو من داخل القلب ديالنا ان ليدوكاسيون ان شاء الله في المغرب ديفلوبا تطور. الخير عليكم وليدات، نهار جديد، نهار توب، نهار بوغوس. مرحبا بكم اونكور اون فوا. جيت لوس انجلوس اليوم ان شاء الله غادي واحد المدينه جديده ما عمرنا مشينا ليها مازال، سميتها ماليبو. غتشوفوا علاش غادي. مرحبا بكم في بيبرداين يونيفرسيتي. مازال في اليونيفرسيتي طالعين 40 دقيقة باش نوصلوا هاد اليونيفرسيتي زوينة الواعرة، من احسن لي كومبوس اللي كاينين ديال لي زونيفرسيتي في العالم. فيها تقريبا 340 هكتار وجات عالية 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 هنايا في مالي. تلمو عليكم ما كاينش كاع الريزو ديال التيلي. تلقاو سي عثمان يا باغامون غندخل معاه لواحد الكور الوليدات، غنديرو كور هنايا في يونيفرسيتي في امريكان دون لا بو دان ايتيديون امريكان ان شاء الله. هي زوينة هنا بقية سكات الراحة. هادشي ما يمكنش نفيزيتوه كامل باسكو كبير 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 بزاف، غير الدخله تبارك الله انو. يا سلام يا سلام على الفيو ديال بيبرداين يونيفرسيتي يعني. Welcome to Pepperdine. Thank you. Welcome bro. الله يحفظك. كي داير؟ والله مناش كنشوفك انا بحالك بعقلك، كتبان بعقلك. بسم الله. الاستاذه دوليه عليها عثمان من شحال هذيك الاستاذه تبارك الله واعره، ما كرهاتش تستقبلنا هنايا في الكور ديال المسائل. قالت لي ما ديرش مسالات في وسط القسم. بيبرداين امريكان ماليبو. هاد لابارتي دابا بعدا كبيره ديالاش بالضبط بارابور لابارتي شفنا لتحت. لابارتي اللي كاينه تحت هي اندرغراد اللي كيديروا الباتشلرز، هنايا غير الماستر ستودنتس، وهنايا البيزنس سكول. اوكي واش كاين هنا بالضبط في هاد البلاصه؟ كاين الكافيتيريا، كاين لوطيل، كاين واحد لوطيل تاع بيزنس سكول كاين تماك. هوتيل هوتيل في اليونيفرسيتي. اوكي كاين اللايبراري. انا ما بغاش يقرا شي واحد هنايا. ها نديرو شي فيزيت خفيفه. يلا نديرو. Welcome to the library. كاينين دي شومبر بحال هكا اللي كيسميوهم ستادي روم، كتجي كتجمع الجروب ديالك كتقرا. كنا كنهضروا بشويه حيت الناس كيقراو داكشي وكيكونوا على سبا اون جينيرال، ما عقلتها كدير شي سبا كي لي ستوديون غادي لا كلاس ديالهم. عقلتوا وليدات في الانجليز ملي دخلنا في لندن على الاستاذ ديالنا. هلو القسم ديال عثمان هذا. عثمان انت اللي حاكم هنا في القسم دابا، انت هو السبع. Hi Jordan, how are you? This is my brother. Good. This is my cousin. Yeah. He's a good student. Not really. Not really. You can say the truth. It's okay. We can cut it in the editing. Good. Yeah. Good. The best. He's a good student. The best. He's the best man. My brother. اليونيفرسيتي وليدات راه في امريكا ما يتحبكوش. هاي. Hello. What are you guys doing? Yeah, we're Shopping? no reserving the hotel. Okay, great. Where are you guys traveling? Seattle. هذا استاذ ديال الى عندك شي ديانه مسلم يهودي اللي بغيتي كتجي عنده كتهضر معاه. الا عندك شي مشكل ولا شي حاجه في اي ديانه عندك، شي خطرات بحال الا بغيت نصلي كنقول لها راه بغيت نصلي كيعطيني شي بيت نصلي فيه. اي ديانه بغيتي ما شاء الله. كنمشي عنده. Spiritual life professor. اسيدي برافو على هاد الناس. كي داير؟ مزيان. شنو سميتك؟ نوا هاك موسى. Where are you from? كويت. هما حتى هو غيكون معايا في الكور. عثمان علمنا الناس الجداد داخلين. أستاذة تما. نبداو الكور دابا. أستاذة دابا كتسنى باش يتجمعوا التلاميذ يتانستالاو يشغلوا البيسي ديالهم ديما تبدا عثمان كانت ستاجير ديال الأستاذة. I don't know about you guys, but I had an amazing internship. I had to say that, right? no, I think I hope I raised like the bar high enough for the internship. Every time I went to my job, I had to learn something new. We not only worked for Millie Rose, your startup company, we also did like other things for other brands as well, and consulting and stuff like that. So it was a great internship. Okay.
great learning experience, I would say. And we had a big party. We had a Guess who big the party lizard that is. Otto had. Otto wanted a sports internship. And ended up with a beauty internship. I know makeup now. He does makeup. We learned how we pick out colors, how we pick out the shades. I don't think he ever thought he was going to do that, right? Never. So your friends are? Yes, so my friend here, if you have not met Taha, Taha is a very famous vlogger, YouTuber in Morocco. He's, I would say he was one of the best, or I would say he's the best. It's been only like a year and a half or 2 years now that he's started, and he's getting like a lot of traction, and like everybody wants to work with him. He's visiting, and I was like, why not come to Pepperdine, and so that, you know, like students, like encourage Moroccan students to actually go around and, you know, like influence students to actually look for education. That's why he's here, that's why he's in class. And that's why You guys gotta pretend like you're having fun. So after the summer, did anybody come back thinking anything different? Like, did you want to change your major, get into something different? I thought that it's been like 4 months that I didn't study, so I don't know how to study anymore. I believe that. اول كور من لي فاكونس ديالهم كاين اللي دار دي ستاج كاين اللي ما دار والو واحد قال لها 4 شهور ما قريت نسيت كيفاش كنقرا كويتي So I know I'm gonna get bad grades in like the first 2 weeks. That's good. That's good. No, that's always happening. Then you're prepared. And the waiter says, no, we don't have any juices. Do you have passion fruit juice? He goes, no, we don't have any juices. What about orange juice? And he just kept running. علاش انا ولفت كنقرا معاه مرفوض وداكشي صافي بيزار كي نكون معاه في الكلاس تبع شويه تبع Yeah. So what's marketing strategy? All right, so I see that you guys didn't read the article. If you want to grow revenues, you need marketing to do that, right? Because that drives revenue, creates a demand. But operational effectiveness is... we did a case on Southwestern. Yeah. Did you? When did you do it? With the... German. No, it was with the leadership professor. And what was the case? LZ, with LZ. Yeah, but what was the case? It was about how they sell specifically on their website. All right, so I thought it was a 14 weeks, so I only have you guys for 7 weeks. Amazon, Google. So as we're going through, you guys need to think of which ones you want to do. You guys listening slightly? And then individually, you'll be doing a one-page write-up on the case. What is dying right now? You need to predict what your competitors are going to do. Because if you're a leader and you know what competitor is going to follow and improve upon it, then you don't want that to happen, because then all the people and all the marketing that you're doing is going to help sell their product too. Lady Gaga, and her strategy was to analyze somebody who was already successful, who appealed to a certain audience, and what was unique about her, and then she innovated it, right? And she knew that if she could hit that right audience, that she copied Madonna and she became bigger than Madonna, I would say. صدقوني اللي جا الطواليت كيمشي للطواليت كاين لا تيتشر I wanna go to the toilet شحال واحد خرج طرشق لهم كيخرجوا انا ما طراوال. A lot of times, a brand can have really high brand awareness. What are the comparators for Netflix? Amazon Video. Those are all there though, but what are the things you're going to compare? You're going to compare demographic. You're going to compare ease of use. هاي كيف الحال؟ عليكم من المغرب. نحبكم اصدقائكم من الكويت. من الكويت اي نعم. هذه بلقيس. الناس ديال الكويت بلقيس هي هذه وقيته ديال لابوست كل واحد كيسلم على كل شيء اللي ما تسلموش اللي جاو معطلين واش كيدير مزيان وكنسلموا على الاستاذه نقولوا لها بسلام عليك والله ما يتشاء والله ما يقطع Marsa, هات موسى. You got to leave? Yeah. Thank you. It's so nice to meet you. Maybe you can add How are you here for? بغي يعرض لنا العشاء حنا في المغرب. ما عمري عرض عليك في المغرب قلتيها بحال درتيها if you say it's like you have done it already. لا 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 ما يستوي والله يستوي ما يحب. صافي يوتيل عثمان انا I'm still here for 5 days. في المغرب كنقولوا اطحن ماكله اطحن اضرب بالخمس. اضرب اطحن لا بالعشر ولكن اطحن China? I speak a little Chinese. Yeah. We say 我爱中
جونغوا. Thank you guys. Bye bye. I'll see you soon. Bye bye. كور داز مزيان. Bye bye guys. Jackie is the best dancer ever. Give us a little dance here. Just here. I'll hold the bottle for you. Come on, come on. She's shy. I'm shy. She's shy. Bon, je viens de Paris, mais Ah, Paris. j'étais à Miami pendant assez longtemps. Quoi. Ah, super. T'es américain français quoi. Ouais, carrément. What is this? There? Yeah, tell me. Say hi to my people. وليدات أدهم غادي نقراو عندي كلا كاملين. كاملين. She has a question. Yeah, tell me. So I'm thinking about to start a YouTube channel because Really? I already have a social media Yeah? in like Chinese social media. Ah, Chinese platform. social media. Because I know that you guys have your own word on this. Like you have WeChat and Yes, we have you, right? I also videos. Wow, this is so cute. Yeah, it's like traveling vlog. Okay. Yeah, so I was just wondering, like, within your like first 1,000 fans, get more followers. Yeah, Something like it depends actually on how many videos you're gonna put every week because it's a lot of work. I don't know if you love editing or if you have someone to edit for you. I do the editing. You edit it Yeah. for yourself. Normally, the most important thing is the content you put. People love travel, so whatever you put in traveling, people will be interested. Try to make sure that people around you know that you're gonna start. Take their advice. And then when you start, try to put your personality in your videos. Give more opinions. Try to really help people so they can watch you more and more. One every week. Yeah, so I think it's enough. But at least you have to put one video every week. You do But like take my daily? number from Otman and you tell me anything you need. Yes. Okay. Thank you you so so much. much. Thank you. Bye bye. You're leaving? No, he's coming back. We're leaving. Bye. Bye bye. Thank you so much. Thank you. Thank you. Bye bye. خطورية العلو لا في. السي عثمان باغي يورينا واحد لافي ابارامون زوينه. يا سلام يا سلام. في هاد لافي زوينه الواعره بغيت نقول لكم بان هاد لو كور الريزومي ديالو هو انني استفدت بزاف د الحوايج في ساعه و10 دقائق واللي واعر بزاف سيكو كتعطيك دي زيكزومبل في اي حاجه كتهضر. سمعنا كاع الشركات المعروفين ولا كاع لي بروجي الواعرين دابا كيغيوسيس كدوي على نتفليكس من بعد تجبد لك HBO ياك عاوتاني دوي لك على ليفت هذوك بيرس لي تروتينيت اللي كنت هضرت لكم عليها في الفلوغ وتبد بريزيدون ترامب وتعاود عرفتي سي ان كور ماركتينغ سيرت ولكن كتفهم شحال من حاجه على الحياه وعلى كومون سا سباس اون جينيرال في اي شركه. ما كتعطيكش اون تيوري اللي خصك تتبعها ولكن تخليك تخدم انت دماغك في اي حاجه كدير كتعطيك غير لي باز اللي خاص. ان توكا برافو على هاد الاستاذه. ميرسي خويا عثمان بزاف بزاف بزاف. برافو عليك في هاد المدرسه الزوينه الواعره يونيفرسيتي. وان شاء الله نشوفوك ها شي كرون بريزيدون ديال شي شركه ديال داكشي كي جيتك بعدا في الكور فيري جود. ما كاين بسالاش ما كاين داكشي كتكونسونطري تنقيد. والله الا وليدات شحال نقيت بلاتي نوض دوينا على اوبر ليفت لي 5 فورس تاع بورتور ما عرفتش واش كتعرفوهم ولا لا. Rivalry of new entrants. عمر كنعرفو قبل ما يدخل flyers. باي باور Substitute products. سبستيتيوت نيو انترنسز. والله الا وليدات شو هادشي راه في ساعه تبارك الله. شوف ثانك يو جايز. ندوزو انا بلاصتك عطيني الاي دي ديالك ندخل ندوزو بلاصتك سير ارتاح ليا تما. وليدات لاف يو جايز. هذا وليدات هو لوطيل ديال المدرسه هنايا هذا ها هو اللي عنده شي ولدو كيقرا في هذه المدرسه باغي يجي حضيه مزيان عينو في عيني كيطلع لي من البالكون. شحال كنخلصوا عليك المدرسه باش سير تقرا. لي بارون اللي كيحدوا ولادهم بزاف هاي بلاصتك. عثمان كيعرف كلشي هنا. انت هاي بلقيس هاو ار يو وير ار يو فروم؟ Kuwait. الناس ديال الكويت مرحبا الناس ديال الكويت. I still remember what socks is بالمغربي. Which one? قاشر. Thank you so much. I'll see you soon. Thank you guys. I'll see you. Bye bye. طوني بيلات عاوتاني هادشي ديال لي زيتيديون انا ايوي تاع لي زيتيديون باش نقول لك هادي الواعره تعجبكم هادي وليدات. انا ليتيديون جايب اللامبورغيني باش نقول لك جاي يقراو فين يستافدوا. انا سي 43 ام جي. يا سلام على جي تي. الله يعاونكم الله تبارك الله عليكم. غنمشيو نشوفوا اليونيفرسيتي ديال سي عمر. قال لك عثمان وراني اليونيفرسيتي ديالك حتى انا بغيت نوريك اليونيفرسيتي ديالي. كل يونيفرسيتي زوينه ولكن تقدر تستافد ديفيرامون في اي يونيفرسيتي. دونك ابارامون كاين شي حوايج غدا غادي يوريهم لينا عمر في اليونيفرسيتي ديالو. On est chaud, on est en forme. غنمشيو peut-être في le même vlog. شكرا بزاف these beautiful teachers. Thank you so much. دابا سالينا القرايه اللي كتسالي القرايه نمشي للبحر. يلا نمشيو للبحر لا تشويت. شويبه دابا. جو مرحبا بكم وليدات في يونيفرسيتي ديال عمر اللي سميتها كالبولي يونيفرسيتي.
عمر جا الميريكان باش يدير هوسبيتاليتي مانجمنت في هاد البلاصه زوينه الواعره اللي سميتها ماريوت ليرنينغ سنتر. عرفتوا كتعرفوا لو جروب ماريوت تبارك الله تري كوني، هما اللي مكلفين بهم بالوليدات هنايا. حتى انا كاين لافي. هذا هو سميتها الكوليدج في هاد اليونيفرسيتي ديال لوتيلري سميتو ذا كولينز كوليدج. واحد السيد سميتو كولينز اللي هو واحد في ميريكان معروفه بالناس كيديروا دونيشنز بزاف باش يصاوبوا لي زونيفرسيتي وداكشي. دونك اللي دار ذا مين دونيشن هاد المدرسه هادي سميتو كولينز. هذيك البلاصه اللي دخلنا فيها مالوغوزمون ما قديناش نحلوا لي سال حيت سادينهم، بيت ما فين كيتشيليو الدراري بين ما يجي الكور ديالهم ولا بغاو يراجعوا. هنا مورايا كاين باركينغ بحال البارح ملي شفتو تلاقينا عثمان. هنا فيزيتو البلاصه واحد الصاد الوليدات واحد الصاد. كل كلاس مسميه على حساب شي دوناتور ديال المدرسه. كاين هيلتون بوندا اكسبريس اللي عقلتو عليها فاست فود اللي عزيز عليا بزاف، داروا تا هما دونيشن ستادير عطاو الفلوس لهاد اليونيفرسيتي وتعاونوا معاهم وسماو اون كلاس سميتهم باندا اكسبريس كلاس روم. هاهي الناس كيقراو. شوف هاد لابارتي كامله اللي كتشوفوا الفوق داكشي اللي وريتكم قبيله ودابا بلاصه لوتيلري هوسبيتاليتي. لا كاين واحد الريستورون ديال الفاين داينينغ مالوغوزمون مسدود ما نقدروش نفيزيتو. ان توكا سميتو ريستورانت ات كيلوغ رانش. تاع لي ريستورون كاع لي زيكول دوتيلري عندهم هاد لو جونغ دو ريستورون في وسط المدرسه ديالهم بين ستودنتس ديالهم كيترينيو. حنا دابا في لوتيل ديال لابارتي لوتيلري اللي سميتو كيلوغ واش كيدار فيه لي كونفيرونس، وهنايا فين كيباتوا الناس ملي كيجيو بوغ دي زيفينمون ميم لي زيتيديون اللي بغاو تما يباتوا هنايا مرحبا بهم. ان توكا الناس اللي خدامين هنايا دي جون تاع هوسبيتاليتي سكول بحال قلتي دي ستادير الناس اللي كيقراو في ليكول. هذيك كامل اللي كتشوفوا مازال هي لونيفرسيتي نمشيو نفيزيتيوها ان شاء الله. هاد الباساج اللي كتشوفوا كينزل حتى لونيفرسيتي لتحت حيت البلاصه ديال لوسبيتاليتي فين كيقرا عمر جات الفوق. اول حاجه تبان لكم هما هاد لي زيسباس فيغ زوينين واعرين، الناس كيجيو يتكسلوا مع راسهم تليفونات. شنو عندهم هنايا باندا اكسبريس يعني فاست فود. يعني نوريكم هاد البلاصه ديال الناس داخلين خارجين فريمون بحال داكشي ديال الافلام اللي كنعرفوا ديال لونيفرسيتي امريكان. شوف بلاصات اطحان، وحده من بلايص اطحان حيت كاينين شي 10 البلايص اطحان في البلاصه. تبارك الله الماكله الوليدات مهمه عندهم هنايا لي زيتود. اونكور اون فوا لي زيسباس فيغ على اليسار. فين ما بغيتي فين ما بغيتي ما كاينش اللي يدوي معاك. كاينش حارس يقول لك اش يقول لك في الكازون ولا نوض هذاك من تما نوض. اش كيقول لك مرحبا بكم بلاصه اطحان فين كاين الفود كورت فين تلامد كياكلوا هنايا. وي باندا اكسبريس دايرين لها بلاصه بوحدها كلشي بلي زورديناتور ديالو وكياكلوا وكيراجعوا ميم طون. هاد فاست فود تا هو معروف وليدات تاع لي برجر هنايا في ميريكان. هنا كاين بيسري ديال لونيفرسيتي في بلاصه فود كورت. يا سلام الناس كيتقداو لي زيتيديون. هاد اللي كيصير اللي كتشوفوا هنايا راه تا هما كيقراو هنايا اي حاجه كيديرها شي واحد هنايا كيقراو، حتى الناس اللي في بوندا اكسبريس حتى الناس اللي في بلايص اخرى اللي كيسيرفوا الماكله من لونيفرسيتي كيقراو وكيخدموا في لونيفرسيتي. هاد الفاست فود تا هو معروف سميتو تاكو بيل الوليدات. بلاصه القهوه بلاصه هذا سيدي الناس عندهم لو شو هنايا. في لونيفرسيتي في ميريكان اون جينيرال كاين بزاف تاع لي ديبارتمون. كاين ديبارتمون ديال لا سيونس، ديبارتمون ديال بسيكولوجي، ديبارتمون ديال هوسبيتاليتي كيما شفنا مع هما ديبارتمون ما كاينش غير حاجه وحده كتقرا. وسكي بيان اوسي سي كو الناس من جميع لي ديبارتمون كيتلاقاو بعضياتهم. كاين ديال سيونس كيتلاقاو صحاب هوسبيتاليتي كيتلاقاو صحاب هذا سو سوا في لا ليبريري كو سوا فود كورت كو سوا بلايص زوين واعرين اللي غنفيزيتيو دون بالون. دابا صحاب الهوسبيتاليتي الا تلاقاو مع صحاب لانجينيور علاش كيدويو كيقولوا واش شتي الوداد برا جاني الوداد قال لك الاخر ما بقاوش قال لك اني مينور. Par exemple, هذاك الديبارتمون اللي كتشوفوا ليه هو ديبارتمون ديال لانجينيور. سي لون دي ميور في امريكان في الانجينيوري ومعروفه بلوتيلري. هادو هما لي دو سبيسياليتي الكبار علاش الناس كيجيو لها اون جينيرال. كل يونيفرسيتي باش معروفه، كاين اللي معروفه بالبيزنس كل وحده باش معروفه. دونك هادي معروفه بالجو. بور لي بارون اللي باغيين يصيفطوا ولادهم امريكان ولا بناتهم امريكان راه وريتكم لوطيل فين كاين. جيو جلسوا في لوطيل يحدوا ولادكم اش كيديروا. راه امريكان هادي. تجيبوا شي ولد هنايا مرزن دير لكم شي ميريكانيه، تجيبوا شي مغربيه زوينه انا مرزيه يديها شي ميريكاني. عندك ولدي يمشي مع الميريكانيه ولا ولدي ما يمشيش مع الميريكانيه؟ عيني في عينو رجلي في رجلو يدي في يدو. كنلاحظ في الناس واحد لا ديفيرونس داج. كتلقى شي واحد عنده 18 عام 19 عام، كتلقى واحد اخر عنده واحد 27 عام 32 عام كاملين ميلوجين كتلقاهم كاع في نفس لاكلاس. حيت كاين اللي يقرا بزاف د الحوايج عا باش يرجع يدير لوسبيتال. صافي بليزير الناس كيقراو عزيز عليهم القرايه عندهم دي زوبجيكتيف. شنو لوسون يقدروا ناخذوا من هذه القضيه هذه كون كوي با دار باش واحد يقرا. سي فري قراو معايا في القسم الناس عندهم 50 عام. ويلي والله الا ديال بصح عندهم 50 عام وكنت كنجي وكنشوف كنقول واش هذا استاذ واش هذا لا نقول لك لا انا خدمت وكنخدم دابا وكنقراو ميم طون وعندهم ولادهم وعندهم كلشي. مورايا كيما كتقراو ديبارتمون ديال لا ميوزيك دخلوا نشوفوا شنو كاين داخل.
تعرفوا داكشي ديال الافلام لي كازي لعيبات كيبان لك لي زيتيديون كيديروا لي كازي ديالهم كتجي شي واحد باق تنوض من الطايفه هاز لورك ديالو ممنوع نفيلميو باش نحصلوا الوليدات حصلنا هزنا الماء. What is this? Is there any chance you can show me? You have to go to the class? Oh, sorry. اسمح لي. كاين دي بتيت سال كل سال صغيره كاين بحال واحد ستوديو فين الناس كيبراكتيكيو شويه. بتيت سال فيها بيانو كتسد عليك هنايا شو حتى الحيوطه واقيلا ما كيديرهم اونتي سونور. واو اسمعوا تاني. الشعبي انا ما بغيتش يلاه انتردي دو فيلمي خرج عمر خرج. البلاصه ريسيتال هول هي فين كيديروا نورمالمون لي زيتيديون تاع لا ميوزيك هنايا دي سبيكتاكل وفي هاد البلاصه فين كيبيعوا لي تيكي ديالهم. السلام كيحسوا براسهم ديجا بروفيسيونيل داخلين في هذاك لو موند ديال انهم كيواجهوا واحد الجمهور من لونيفرسيتي كيما شفتوا كاين واحد ليفينمون لو 1 لو 2 اكتوبر اي لو 9 اكتوبر حتى هو. كاين حتى ديبارتمون تاع التياتر لا بارتي ديال التياتر مسدود لا بلوبار ديال الحوايج سادين مازال يلاه لا غونترو الناس مازال ما دخلوا يقراو. كاين واحد لونيفرسيتي ديال لاغ الوليدات ابارامون كاينين كالغي هنايا. انا ما فهمنا انا عمر بالنسبه لي زوف داخل لا سونسيبيليزاسيون ديال انكم تلوحوا الزبل في الزنقه ولا في البحر. هاد الفريخ هاد الدجاج يقد يجرحوه هذا يقد يحبس لي لا ريسبيراسيون ولا يبرص حياته. ندخلوا دابا اللايبراري ديال سي عمر هنايا في كالبولي. لاحظتوا معايا كاين ستاربكس تما دونك وسط لونيفرسيتي عندهم ستاربكس هاد الوليدات. لايبراري عاوتاني غندخلوا ديك البلاصه ديال السكان. لايبراري الوليدات فيها 6 لي زيتاج كل ما طلعتوا في لي زيتاج كل ما كيكون السكان. البيلدينغ اللي كتشوفوا هنايا ما كانش محترم رولز تاع الايرثكويك ستادير الا زاد الزلزال الله يسر هذايا بوكو دو بوسيبيليتي انه الله يسر يقد يطريب. بناو واحد اخر اون فاس اللي ريمبلاسيو باش غادي يريبوا هذا حيت الدوله ما خلاتهمش يخليو هذا. نورمالمون هاد البلاصه اللي كتشوفوا هي لادمينستراسيون دونك هذا هو هذا سوف كو هذا فيوتوريست وهذا قديم غادي بيانتو يطريب. هاد البلاصه اللي كتشوفوا هنا فين الطلبه كيخلصوا اليونيفرسيتي ديالهم مول السله ديالهم وهذا. كاين بزاف د الحوايج وحدين اخرين نقدروا نشوفوا في هاد لونيفرسيتي بزاف لي ديتاي مبغيناش حنا نطولوا بزاف. ان توكا غادي نشوفوا واحد 3 ولا 4 لعيبات اللي كيعجبوني بزاف انا في هاد لونيفرسيتي قبل ما نساليو ان شاء الله هاد البلوك ياك عمر دابا ان شاء الله. هاد ليسباس اللي كتشوفوا مورايا ديدي لي زاسوسياسيون اللي عنده اسوسياسيون في لي زيتيديون كيجي يحطها هنايا يهضر عليها يتكسبريما والمسائل. Are you guys from Lebanon? Yes sir. How's it going? I am and he is and God. كيف الحال؟ ماشي الحال كيف شني؟ ماشي الحال الحمد لله. Sir, are you guys Middle Eastern? Moroccan. Yeah. Very cool. What are you guys doing here? This is the Lebanese Student Association. So we're a social club on campus that's dedicated to providing a Middle Eastern culture. Okay. You know, for the students, we do things like picnics, barbecues, hookah nights, dancing, all sorts of stuff. It gives people an opportunity to build a community of people like that. That's amazing. And you have only Lebanese. L'objectif ديالهم هما يلقاو الناس دونك كيورغانيزيو دي باربيكيو كيورغانيزيو دي روندوني الناس اللي ليباني بعضياتهم ولا العرب بعضياتهم يتلاقاو يكريو واحد لا كوميونيتي يتعاونوا بعضياتهم. Hello sir. Can you tell us about your association very quickly? We're just here telling people the good news about Jesus. About Jesus? About Jesus Christ. Wow, yeah. amazing. And you just give books? Yeah, we give books, tracts, and anyone that has any questions just come up and we're... Amazing. Anything to tell us about Jesus? Jesus said he is God. He proved it by rising from the dead. And the Bible says that we're all sinners and that we deserve to go to hell, but God, not only is he just God who would have to send us to hell, but he also loves us. You go to heaven because Jesus paid for your sins. What's your name again? Tom. Thank you so much, Tom. You're amazing. Keep it up. مرحبا بكم في لاصال دو جو تاع كالبولي الوليدات بيا لي ماشين تما لي زيكرون. يا سلام يا سلام توجور على لونيفرسيتي كالبولي هادشي حمق. لي زيتيديون هنايا كيجيو يقصروا مولا القرايه ديالهم ولا قبل القرايه. تخيل معايا كاين حتى البولينغ هنايا في لونيفرسيتي. كنعرف بزاف ديال الناس اللي جاو هاد لونيفرسيتي يدوزو وقيته بزاف هاد لاصال. كنشوفكم هاد لو جو هذا سميتو كورن هول. كتشد هاد اللعيبه كنا لعبناه وقيله في شي فلوق كتلوحها تما وي سير عمر
هذه واحد العامين وليدات كنت في هذه اليونيفرسيتي مع عمر جيت نفيزيتي نيت كنا درنا واحد الكور ديال الديسان هنايا هنا كاين واحد لاصال فيها لا تيلي كتفرج مع راسك بغيت تفرج في التنس بحال دابا انا كنت كنجي كنتفرج سيدي وفين هي القرايه في هادشي كامل الله يرضيك القرايه هادشي كيديروه الناس باش يقراو مزيان فهمتي دونك اللي كانوا يسمعوا عاد واحد كيقرا مزيان هاد ليسباس اللي كتشوفوا كافيتيريا نيميرو 2 rien à voir مع هذيك اللي جيت قبيله عمر جابنا هنا في اليونيفرسيتي واحد البلاصه سميتها بوك ستور فيها حوايج ديال المدرسه فيها لي بونبون لي كاسكيت ديال المدرسه فيها الالكترونيك فيها اي حاجه تقدر تشريها من هذه المدرسه هذه فيها سميه المدرسه ما شاء الله لي موغ اللعيبات اللي بغا الكادوات كالبولي يونيفرسيتي يعني يا سلام يا سلام ديدرات الحجار المهم كنتي تشري ماك بوك من هنايا كاين فين تشري ماك بوك ضربوا شي ماك بوك هنا عمر باغي يجرب فوتبول امريكان كيضربها برجلو هاد ليسباس اللي كتشوفوا مورايا كامل هو الكامبوس فين كيسكنوا لي زيتيديون كافيتيريا الله خرجنا منها كانت هنايا واخا كيبان لكم هادشي كبير راه مجموع شويه ستادي ما كتمشاش بزاف باش تمشي من بلاصه لبلاصه هاد ليسباس كبير فين كيلعبوا هنايا فوتبول امريكان كيلوحوا كواري المهم يتريلاكساو هنايا حنا دابا في لا زون ديال سبور في يونيفرسيتي كولبولي كتشوفوا مورايا اسباس كبير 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 ديال كره القدم كنظن هي كانت هاد اليونيفرسيتي في المغرب هذيك البلاصه تكون عامره بزاف وهنايا دي تيغان دو تنس الوليدات في وسط اليونيفرسيتي واعرين زوينين عمر ناشط حيت عزيز على التيسين يلاه بدلوهم واعرين بزاف ولا فين دايرين نتلاقاو البلاصه اللي كنمشيو لها تقريبا كل نهار تو تويت مرحبا بكم في السير ديال لا سال دو سبور ما بغيتش نبين بزاف كاميرا في الدخله شنو قلت لك ممنوع تفيلمي المسائل سينينا واحد الورقه والناس كاملين خدامين هنا في لا سال دو سبور ان شاء الله غنفيزيتو تو سويت حتى هما من لونيفرسيتي باس تري بيان الناس كيحطوا لا كارت ديالهم هنايا باش يدخلوا كاين كلايبينغ هنايا اش باش نقول لك نديرو بتيت فيزيت ديال لا سال دو سبور يا سلام يا سلام داكشي الامريكان وليدات مرحبا بكم في هذا الباتيمون زوين اللي فيه بزاف د الحوايج هنايا يونيفرسيتي كالبولي يعني قصرونا عمر شويه كاين تيرانات الباسكيت واحد جوج ثلاثه كبار تيران الباسكيت اللي كتشوفوا هنا مقسمين هنا الناس البادمينتون تيران الكره ميني فوت هذا غير باكي واو ودي المكسيك دار واحد التونيت المكسيك هاد ليسباس كامل اللي كتشوفوا الفوق هو فين كاينه لا سال دو سبور تاع الميسكيلاسيون هذا جا عندنا بارابور الكاميرا وليدات عندنا قبيله واحد على الكاميرا قلنا ممنوع الكاميرا ممنوع الكاميرا كان فيلم التخبيه دابا داير فوطه عليكم هاي فوطه نخبيكم سيربريزه وليدات كاينه بيسين في اليونيفرسيتي هنايا كما كتشوفوا اي واحد عنده لاكسي للبيسين يجيو الطلبه يتشيليو مع راسهم هادشي كبير زوين كاين بيسين ديال تشيل ترونكيل كاين بيسين اخرى ديال الكومبيتيسيون شويه كبير طه اغطوس كيضحكك هادشي دابا عمر سقبلنا في اليونيفرسيتي ديالنا ما عندناش شي نديرو ويلكم باك شوف لافيو الوليدات اسيدي بقاش لينا بزاف هاد لوس انجليس غنتوحشوها بزاف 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 الا درنا هاد الفلوغ تو سامبلومون باش نوريكم ونقرب لكم اكثر شناهي يونيفرسيتي امريكانيه فيزيتينا بيبرداين يونيفرسيتي وفيزيتينا كالبولي يونيفرسيتي من قريب ستادير دخلنا فريمون لداخل شفتوا شحال من ديبارتمون كاين شفتوا شحال ديال الناس كيقراو على اليمين وعلى اليسار تبارك الله ديك لافي من بيبرداين الانسان كيقول جلس تحفظ لي الحفاظه بلا ما نحفظ تحفظ تدخل الراس درنا تو سامبلومون لا فيزيت تاع هاد لي دو يونيفرسيتي زوينين واعرين قلتو خرجنا بجنينا من الهليكوبتر ثاني حاجه اللي بغيت نقول لكم الا لاحظتوا فهاد لي دو يونيفرسيتي كلشي موفر لهاد الطلبه امريكانيين ولا كاين فيهم ميم دي زيترونجي باش يقراو فين يديروا سبور فين يلعبوا فين يراجعوا فين يتشيليو فين بلاصه ديال لي اسوسياسيون بلاصه ديال تبارك الله بيبليوتيك تو تي انفورماتيزي لي كور اللعيبات كلشي كاين بنادم ما كاينش حس ستريس بلا سور كي ستريسي بنادم مع الامتحانات في الداخل ديالو ولكن راحتو تشيل وكلشي مفاهم مع كلشي وبلاصه فين ياكلوا كاينه طحان بلاصه الماكله حتى هي
بقى الدولة يباتوا لي فاسيليتي تما فوسط لونيفرسيتي داكشي موان شير اي حاجه كدار في لونيفرسيتي حتى هي لي جيري باغ لي زيتيديون ديال هذيك لونيفرسيتي. دونك الانسان كيولي عايش في لونيفرسيتي بحال عايش في واحد لا بتيت سوسيتي اللي كيخدم فيها دماغو اللي كيتعامل مع الناس حتى ملي كيخرج عارف واش كاين عارف واش طاري. والكور حتى هو تبارك الله اللي حضرنا ليه كيهضروا على لي ريوسيت كيهضروا على لي زيشيك كيهضروا علاش هادي دارت علاش وكيدوزوا لك من لا بوليتيك ليكونومي الوغ كو سي ان كور ماركتينغ بنادم كيفهم كلشي باش يقد ياناليزي الحاجه كما هي. طولت عليكم في الهضره. خلاصه القول الى اليوم ميريكان سي اون بيسونس مونديال سي كو فهموا شحال هادي بان ليدوكاسيون راه هي كلشي. انفيستيو بزاف في الفلوس ميم الناس اللي نجحوا بزاف ميريكان داروا بزاف الفلوس كيردوا بلادهم ميريكان كيديروا دونيشنز بزاف بحال باندا اكسبريس كيعاونوا لي زيتيديون حيت عارفين بان ليدوكاسيون راه هي كلشي. ستادير الانسان الا تفرج مزيان ملي غيخرج لا سوسيتي راه غيخرج مقاد على بال عنده الدماغ باش يدير ما ديرهاش به وغادي ينجح ان شاء الله. ونتمناو من داخل القلب ديالنا ان ليدوكاسيون ان شاء الله في المغرب ديفلوبا طور تزيد قدام. الا ما قدينا نشونجيو لي مونتاليتي وما قدينا نشونجيو بنادم او موان يكون غير واحد الوعي واحد دي زانفورماسيون بنادم كيعرفهم باش اناليزي ويكون واحد تفتوح بزاف ما يتقال وياك لا في لا فيريتي زوينه حتى صار بوزيتيف فايبس شي ميتشاب الويدات في لوس انجليس. عاش المغرب عاش المغرب الويدات عاش المغرب. خليكم في هاد لا في زوينه الواعره. تشو با با تشو با تشوز سالو.